السلام عليكم، ازيكم يا حبايب قلبي؟ اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. النهارده بقى هنعمل شويه محشي بس عظمه، ومعاهم كده بطايه او بطتين او بطه، والتانية عامله نفسها علميا هي بطه، عمليا هي فرغه صغننه يعني. هو الفيديو ده كان المفروض ينزل يوم عاشوراء، بس لظروف كده معلش اتأجلت. بس انا عايزه اقول لكم بقى التقاليد والطقوس اللي احنا بنعملها في اليوم ده. كل سنه وحضراتكم طيبين، لان اليوم ده بيبقى يوم مميز جدا يا بنات، وبنحب نحتفل بيه وبنحب نصوم فيه. لان انا قلت قبل كده ان اليوم ده يوم عظيم عند ربنا، بيغفر سنة فيه، وبنحب قوي نحتفل بيه. يلا بقى عشان نشوف الحاجات القمر دي اتعملت ازاي. انا عملت محشي كرنب. انا معلش لان انا ما لقيتش غير كرنبايه صغيره جدا في السوق، كل الكرنب كان صغير جدا. جبت الكرنبايه وانا بقطعها من فوق زي ما حضراتكم شايفين كده. بنفرغها كده من النص، بنشيل الراس دي، وبكون محضره حله فيها ميه. انا عملت طبعا محشي الكرنب كتير مع حضراتكم، بس هنقول تاني. هاتي حله على النار، حطي فيها ميه. تبقى حله واسعه عشان تاخد ايه، تاخد الكبيره قوي يعني. طبعا انا بهرج يعني. حله تبقى على او اكبر من الكرنب. هتحطي اول ما الميه تغلي هتحطي معلقه من الكمون، معلقه من السكر، معلقه من الملح، وانزلي كده بالكرنب. حاولي تغطسيها جوه الميه، ما وحاولي تدخلي جوه ميه جوه الكرنب اللي احنا فرغناه من النص كده. اول ما تبتدي تغلي هتلاقيها المكان اللي هيسيب او هيتشال منك بسهوله، هتلاقيه يعمل فقاقيع كده. تقومي شايله ورقه ورقه، هتلاقيها تعمل في كل مكان زي فقاعات او تقعد تغلي كده. تقومي شايلاها وتحطيها في ميه ساقعه، تنزليها في ميه ساقعه على طول، وحطيها في مصفى وهنركنها. هنا التخديعه اللي انا بسبكها، انا عارفين بعمل التخديعه بتاعتي او الطماطم المسبكه. بقدح زيت كويس جدا، احط زيت يتقدح كويس جدا، وانزل بالطماطم، وبحط ملح وشويه فلفل اسمر ومعلقه من السكر. اول ما تتسبك جامد بكون غسله الخضار ومخرطاه، وبشره بصله كبيره كده بنزل بيهم شويه من الخضره، والبصلايه دي بتفرق جدا يا بنات. وانتوا عارفين ان انا بعمل المحشي ني في ني، وبيبقى قمر وبيبقى طعمه فعلا وهم كده حلو كده. هنيجي بقى للبطل بتاع حلقتنا هنا، البط او ذكر البط والبطايه، او اللي عامله نفسها بطايه. بس مش عايزه اقول لكم البطايه دي فعلا كانت طعمها سكر. البطه الصغنونه القمر دي، انا بديها كده، بعمل لها زي تشريحات. طبعا طبعا غسلها كويس جدا بالملح والسكر والطحينه والليمون. غسلها جدا كويس جدا. يعني هو محلول النقع ده تحفة لكل الطيور. وبجيب بصل وبجيب فلفل لو متاح، فلفل سبايسي كده، وببشر طماطم، وكل ده في الكبة بضربه مع بعض مع فلفل أسمر وبهارات فراخ وملح وشوية من السكر. ممكن حضرتك تسيبيه يتبل ساعة ساعتين. بجيب حلة بحط فيها مية. أول ما المية تبتدي تغلي بنزل برضو بنهيئ الشوربة أو بنحط فيها برضو شوية من المرتة اللي أنا عملتها للبط، مع لو عند حضرتك حبهان، ورق لورا، شويه معلقه برضو من السكر ومن الملح. بظبط الشرب وبنزل بالبط واسيبه كده بقى ياخد ودي بشكل ودي ويستوي مع نفسه. ونيجي بقى خلطه المحشي القمر دي. بغسل الرز كويس وبصفيه يا بنات. طبعا ببقى مخرطه الخضره. كتري كده في الخضره وكتري في البصل. البصل بحط فيه، بضرب بصل في الكبه وبحط فيه فلفل اسود وكمون وشويه من الكزبره الناشفه، مش اكتر من كده. انا هنا كنت عامله محشي مشكل، كوسه وبتنجان وفلفل بحشيه. حضرتك ما تحشيش الكوسه كتير او ما تحشيهاش قوي، يعني تسيبي كده عقله صباع فراغ، لان الرز بينطر فيه عشان ما تتكسرش منك او ما تفتحش معاكي. خلاص خلصت حشيت كلها. بجيب الحله طبعا بكون حاطه فيها طماطم، شرايح من الطماطم، شرايح من البصل، شرايح من الفلفل، شويه من الزيت. بتدي طعم حلو قوي للمحشي. الشوربه اول ما بتغلي كويس جدا وتكوني مظبطاها، بتنزلي النص بس لنص الحله، يعني ما بتخليش الشوربه توصل للحله كامله في الكوسه والبتنجان. هنا بقى الكرنب. طبعا احنا مقطعينه كتير قبل كده. قطعت الكرنب، معلش اللقطه دي الكاميرا ما صورتهاش، بس طبعا احنا راجعي فيديو المحشي مع حضرتك هتشوفي تقطيع الكرنب. برضو بجيب الكرنب وبحط برضو شرايح من البصل، شرايح من الطماطم، شويه من الزيت تحت، ولو قرن فلفل سبايسي بقطعه. وبحشي رصه بالطول ورصه بالعرض. وفي الاخر برضو بجيب طبق
الطبق ده ميزته ايه يا رودي؟ ميزته ان بيوزع الشوربه كويس جدا في الحله، وبيخلي سوى المحشي مظبوط على الشعره. بحط بقى الشوربه لازم تكون بتغلي يا بنات، وما تعديش اول صف من المحشي، اول رصه فوق كده ما تخليش الشوربه تعديها. بصوا زي ما حضراتكم شايفين. بحط لو عند حضرتك معلقه من السمنه البلدي حطي، معلقه من الصلصه. انا بكون سايبه جزء كده من الصلصه، يعني بكون عامله الصلصه بزياده. ليه؟ عشان انا هحمر بيها البط، يعني بدهنها مع معلقه سمنه، معلقه سمنه بلدي، وبدهن بيها البط وادخله تحت الشوايه، وبحط معلقه فوق المحشي، بتدي اللون القمر اللي حضراتكم شايفينه ده للمحشي. وبتبقى شفتوا الجمال، شفتوا الطعامه بتاعه المحشي وشفتوا جماله. ما شاء الله تبارك الله، فعلا كان طعمه وشكله زي ما حضراتكم شايفين. اليوم ده طبعا كنا صايمين فيه، والجو كان حر جدا. معلش بقى ان انا ما ايه، كان نفسي ازوق لكم كده البط واعمل لكم حاجات اكتر من كده، بس بجد كان اليوم ده ربنا يتقبل منا يا رب. مين بقى زي كده او مين زينا ليه عادات وتقاليد في حته في يوم عاشوراء؟ بنعمل بط، بنعمل محشي، ساعات بنعمل بشاميل. العاشوراء زي ما حضراتكم شايفين كنت عامله موهيتو، عصير موهيتو، وكنت بيني وبينكم كده عامله ايه، عصير عرقسوس، بس ما ينفعش عرقسوس مع موهيتو، بس انا بحبه جدا. بتمنى تقولوا لي رايكم في الكومنتات، ولو حد فعلا في اليوم ده بيعمل زينا يا ريت يفرحني ويقول لي. ولو عجبكم لايك وشير، ويا ريت ما تنسونوش في اللايك يا بنات عشان ده اللي بيرفع الفيديو. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه.